السلام عليكم بنات، الميمات، الخوت، الاصدقاء، يا احلى عائلة. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عيدكم مبارك سعيد. المهم اليوم ثالث عيد، فيديو جديد على القناة. كما كتشوفوا كنوريكم طارطه طبقات اللي درت البارحة البنات. ها نتوما كيفاش جات، صراحة جات غزاله وجات بنينه البنات، نتمنى تجربوها. صراحة راه ساهله. ها نتوما كتشوفوا كنوريكم كيفاش جات من الداخل، صراحة راه جات زوينة. نتمنى تجربوها وتقولوا لي في ال commentaire انكم جربتوها. المهم بنات اليوم الصباح، صباح الخير. بديت معكم بالفطور ديالي. هانتوما كما كتشاهدوا درت البريريت ديالي د اتاي، ودرت شوية ديال طبيسيل فيه الزيت والزيتون والكاشير والفرماج. خيركم في داركم البنات، بصحتكم غداكم عشاكم فطوركم. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo يا غدا يا عشا يا فطور، بالصحة والراحة. المهم شكرا لكم بزاف على الناس اللي تزادوا عندي جداد، مرحبا مرحبا والف مرحبا عندكم في القناة ديالي. شكرا للعائلة ديالي، شكرا لكم كاملين، شكرا les commentaires زوينين، شكرا les abonnés، شكرا les vues، كنشكركم بزاف بزاف بزاف. المهم بنات ها نتوما كما كتشوفوا راني كنقاد لكم دابا في الفطور. وجدت دابا هنا الطبيله دي البراد ديالي، وغنحط الزيتون والفرماج وغنحط الكاشير وهذا والزيت البنات. ها نتوما كما كتشوفوا. ايوا صافي هذا هو الفطور ديالي. نتمنى يعجبكم هادشي اللي كنحط لكم في القناة ديالي، وشكرا لكم بزاف. ونعاود نشكركم ونعاود نقول لكم شكرا شكرا شكرا. انتي ولا انت لو وصلتوا حتى لهنا عافاكم ديروا abonner وفعلوا الجرس، الله يجازيكم بالخير. ما تنساوش ديروا ال abonner وفعلوا الجرس، راه كلشي على داك الجرس. وعافاكم كملوا la vidéo كامل تفرجوا فيه، راه ما فيها حتى حاجة، تفرجوا فيا الله يجازيكم بالخير. وشكرا لكم بزاف. راه انا كنمونطي لكم la vidéo في الطوموبيل مع ليان. انتم راه كتسمعوا كدير les bêtises هكا ليان، ها انتم كتسمعوا الصداع ديال ليان، ماشي مشكل، ما عندي ما ندير، خصني ضروري نلوح لكم la vidéo، ما يمكنش ليا نتعطل عليكم البنات. ها انتم كنوريكم الخبيز صراحة سخون صراحة. وها انتم الصينية ديالي ديال اتاي وطريفات د الكيكه، راه درت غير انا والزوج ديالي غير جوج طروفه. ايوا هذا هو الفطور ديالنا البنات، بصحتكم وراحتكم. المهم اليوم غندير الغداء المروزيه البنات، وقلت نشاركها معاكم. صراحة جات زوينة وجات مريقه خاطره، صراحة جات فنه فنه، نتمنى نتوما تجربوها. المهم انا غندير الرقبة البنات، غندير الرقيبه البنات. ها نتوما كما كتشوفوا انا عندي 4 فصوص ديال الثوم. هانتوما بنات كما قلت لكم هنا عندنا المليحه، الخرقوم، سكينجبير، القرفه البنات، والبزار، قزبور يابس، والعطريه ديال اللحم البنات المروزيه. وغادي ندير دامه ديال الزعفرانه، دابا نوريها لكم راه ما شاركتهاش معكم. والسمنه البنات. هادو هما المقادير، نتمنى يكونوا مضبوطين ويكونوا باينين. المهم غندير كلشي البنات في داك الاناء، وغنضيف ليه ميها، وغادي نرقد فيه ديك الرقبة ديالي، عاد نطيبها البنات. المهم بنات غنحك 4 ديال الفصوص ديال الثومه في الحكاكه الرقيقة، هانتوما كما كتشاهدوا معايا في la vidéo. بالنسبة لبنات القرفه، الا كانت عندكم قرفه عواد ديروها ماشي مشكل، انا كانت عندي مطحونه درتها. هذا ما الزعفرانه البنات كنوريها لكم، انا غنزيدها البنات على العطريه ديالي صافي، وغندير الماء وغادي نرقد فيه ديك الرقبة ديالي البنات. ها انتم بنات غادي نخلط العناصر ديال العطريه ديالي كاملة، غنخلطها باش ينسجموا مع بعضياتهم كما كتشاهدوا. وغادي نضيف اللحيمات ديالي، انا درت الرقبة البنات كما قلت لكم صافي، وغنخليوها واحد شوية عاد غنديروها فوق البوطه البنات. راه قد ما خليتوها في العطريه ديالها راه مزيانه. ها انتم البنات من بعد ما ترقدات واحد شوية غادي نديرها في الكوكوت البنات. اللي عندك كاملة ديريها، اللي عندك، انا عندي كوكوت درتها في الكوكوت. وغادي نزيد واحد شوية د المية وغادي نديرها فوق البوطه. ملي تشوفي المريقه ديالك البنات بدات كطيب، بدات كتبقبق صافي، وغادي تضيفي الزيت، نص كاس فيه زيت العود وزيت ليسيور بيناتهم. سمحوا لي البنات على الصداع د العيان، راكم عارفين ما عندي ما ندير ليها. قلت لكم غادي نديرها فوق البوطه ونخليها حتى تبدا طيب ليا المريقه، وغادي نضيف نص كاس ديال الزيت فيه زيت العود وزيت الرومية، زيت البلدية وزيت الرومية وضامت السمن البنات. انا ما عنديش السمن، خديت الضامه. ها نتوما البنات كما كتشوفوا، ها هي من بعد ما بدات كطيب ليا المريقه ديالي كما كتشاهدوا صافي. غادي ندير دابا الزويته، وراه حتى اللوز درتو البنات سلقت. ها نتوما البنات راني شرحت لكم بعد ما بدات المريقه ديالي كطيب، غادي نضيفوا السمن والزيت البنات. سمحوا لي كنعاود الهضرة بزاف لحقاش كنبقى نحبس ونعاود نكمل لكم، لحقاش راكم شفتوا ليا انا راه تتبكي صافي، وكنحبس وكنمشي عندها حتى كنسكتها عاد كنرجع نكمل لكم la vidéo. المهم بالنسبة للوز البنات راه هو كيتسلق في الكسرونه، غنخليه حتى يتسلق وغنقشرو وغادي نقليه. متفقين البنات؟ المهم هذه هي المروزيه البنات اللي كندير، نتمنى تعجبكم. ها نتوما الزيت راه فيه البلدية والروميه نص كاس بيناتهم. الا كانت عندكم قرفه عواد ضيفوها في هاد الوقيته البنات صافي. وغادي نمرقها البنات وغادي نسد الكوكوط ونخليها طيب على خاطرها البنات صافي. وملي طيب ان شاء الله غنرجع لكم وتشوفوا الطبق النهائي وتشوفوا المروزيه ديالي كيفاش جاتكم. نتمنى تعجبكم ونتمنى تجربوها. صراحة كتجي زوينة. ها هي المروزيه ديالي البنات كيفاش جات، صراحة جات خطيرة ومريقه جات مخضره فنه ما شاء الله، الله يعطيني الصحة راني حادقه. المهم بنات بصحتكم وراحتكم غداكم، وصلنا لنهاية la vidéo. نتمنى يعجبكم هادشي اللي كنحط لكم، ونتمنى تدعموني ب les likes و les commentaires يكونوا زوينين. الى فيديو جاي ان شاء الله، والى اللقاء.